ما تقولوليش باللي ما عندكمش معاكم واحد في الدار ما يشخرش. كاع عندنا في الدار واحد اللي يشخر وما تقدرش ترقد معاه الليل كومبلي، غير يحط راسو اون فوا تديه عينو يبدا يشخر ديراكتومون. دوك وشنو هو السبب تاع هاد الحاجه، واسك عندها علاج ولا لا؟ باش نكونوا متفقين، الشخير وهذاك الصوت حيكون عندنا انسداد في المجاري التنفسيه بكل بساطه. السمنه، واحد يكون زايد بزاف البوا، هذاك سيرمو كي يرقد حيدير ضغط على المجاري التنفسيه والهواء ما يجوش مليح ويولي عنده هذاك الصوت. الناس اللي يكونوا مصابين بالحساسيه يقدر يكون عنده شخير عادي. صح، الانحراف الخلقي في الانف، كاين عباد عندهم انحراف خلقي في الانف، دونك عندنا انسداد في جهه اليمنى ولا في الجهه اليسرى. في هذه الحاله لازم التدخل الجراحي باش يفتحوا له هذيك الجهه اللي راهو فيها انسداد، اللي حيكون بسبب تاعها الشخير وهذاك الصوت. وجود كتله داخل الانف ولا في الحلق، ولا وجود زائده لحميه في الانف، هذه بتدخل جراحي، على خاطر هادو حيديروا انسداد ويديروا الصوت هذاك تاع الشخير. لي كلاغ يعني نخامي في الليل كي يرقد هذاك الانسان، لي كلاغ يحبطوا من المجاري التنفسيه ويطلعوا ويديروا صعوبه في التنفس وبالتالي شخير. تضخم اللوزتين، مشاكل في الجهاز العصبي المركزي. سما هاد السيد اللي راه يشخر قدامك غير ما ديرش عليه، بس يقدر يكون عنده مشاكل في لو سيستم نيرفو تاعو، ما تخلطش فيه مسكين. التعب المفرط، تسمى الانسان هذا يكون يخدم نهار كومبلي ومن بعد يجي الليل يطيح كاو كيما يقول لك، يرقد يصير حيشخر كيكون يتعب بزاف. يشخر ثاني كيكون عنده حرمان من النوم، تسمى ما يرقدش لساعات كافيه، وحتى النوم على الظهر، كي يرقد الانسان هذا على ظهره تلقاه يشخر. تسمى بكل بساطه الانسان هذا اللي راه يشخر قدامك لازم تقول له روح شوف طبيب باش تعرف الاوريجين تاع الشخير هذا، باسكو سي با نورمال. لازم ترقد بلا ما دير حس وبلا ما يكون عندك انسداد في المجاري التنفسيه تاعك. اذا كان عندك البوا زايد لازم دير ريجيم. اذا ترقد على ظهرك لازم تبدل لا بوزيسيون تاع الرقاد تاعك، ترقد على جنبك الايمن. اذا ما راكش تاخذ ساعات كافيه من الرقاد وتعب بزاف، لازم تنقص شويه سوايع تاع الخدمه، لازم تروبوزي، ولازم تاخذ القسط تاع النوم تاعك في وقته. الحالات اللي تستدعي تدخل جراحي راهي معروفه، والحالات اللي تستدعي تدخل ادويه لازم طبيب هو اللي يقول لك. باريزون تضخم اللوزتين، ولا التهاب في الانف ولا في الحنجره، ولا يكون عندك حساسيه. هنا في هذه الحاله الطبيب هو اللي سواء يعطي لك مضاد هيستامين ولا يعطي لك كورتيكويد ولا مضاد التهاب. هذه حاجه ترجع للطبيب. المغنيسيوم يفيد ما شاء الله، يريلاكسي بيان لي ميسكل، ويعاون عند الانسان اللي عنده شخير كي يشرب حبه في الليل كل يوم قبل ما يرقد، سواء امبولا سواء كاشيه سواء حبه هذيك اللي تغلي في الماء يعني افيرفيسونت. هذه الحاجه حتفيدو باش يريلاكسي لي ميسكل ويرقد بلا ما يشخر. تيزانه تاع اليانسون والبابونج هذه ثاني حتفيدو ما شاء الله، طاهره ان شاء الله، بصح لازم تكونسي يشوف طبيب. الانسان اللي رانا نقولوا باللي عنده مشاكل في الجهاز العصبي المركزي لازم يشوف طبيب تاع اعصاب.